Salam alaikum. Monsieur le Wali, je m'adresse à vous. On est les passagers de Transavia, Paris-Oran. On a eu une dame معنا. Déjà une femme enceinte, مرأة بالكرش حامل، دارت un malaise في الطيارة ومن وصلنا l'aéroport j'ai appelé كنت معاها j'ai appelé le médecin باش تكون prise en charge. Le médecin قال لنا خاطيني، قلت لهم عيطوا للصامي يديها قال لي انا خاطيني. Il faut l'autorisation تاع le directeur تاع le commissaire تاع l'aéroport. جا الكوميسير قلت له لا دام elle va pas bien, elle a des contractions, elle risque تنجم تضيع ولدها يضيع. قالوا لي اوكي درت الزقات، كل واحد يقول لي انا خاطيني انا خاطيني. الكوميسير يقول لي الميدسان اللي قال يعطيني لوتوريزاسيون خرجها، يقول الكوميسير يعطيني لوتوريزاسيون. لا فام اونتر طون ان فال با بيان، لا طونسيون طلعت لها، قلبها يخبط، التاكيكارد. رفدنا لها لا طونسيون نتاعنا ماشي تاع الميدسان، التاكيكارد. كل واحد يقول خاطيني انا خاطيني. او فينال قال لك خلاص غادي يليق لها تروح لوتيل لي زوندالوز، ومن تما يديسيد باش يخرجوها. قالوا لي خلاص غادي نعيطوا للحمايه المدنيه، وغادي الحمايه المدنيه تديها في ان برونكار ما يليق لها تخرج من يليق لها تروح لوبيتال، وتما يديسيد. قلت لهم صرا لها كاش حاجه في الطريق، قال لك هذه الشيء خاطينا، سي هذا الجاي من والي. الوغ جو مادريس ا فو مسيو لو والي، اسكو فو دوني دي كونسيغن للناس؟ هذه يسموها نو اسيستونس ا بيرسون اون دونجي. مسيو لو والي يكون هذه المراه يصرى لها حاجه، تضيع ولدها ولا يصرى لها حاجه، هذه نتايا فيك انت، باسكو تو الموند قالوا سي لو والي دوران. مسيو لو والي دوران، اسكو فوز اكسبتي سكي سباس؟ جات او فينال قالوا لي خلاص غادي تروح للحمايه المدنيه يدوها. قد ما خرجوني من الايروبور ركبت البوس، من ركبت في البوس جابوها، ومن ركبنا البوس جابوها او فينال، جابوها قاسوا لها الباجاج نتاعها وركبوها معنا في البوس. ركبوها هو الفخيناج تاع البوس، عليها توخت الفخيناج تاع البوس. راهم دايرين مش عارفه واش راهم دايرين، حاسبين ان كورتيج تاع لي جون بيستيفيري. مسيو لو والي، je m'adresse à vous, s'il se passe quelque chose, je vous porte responsable. On vous porte حنايا les passagers de Transavia, on vous porte responsable. اللي غادي يصرى لهاد لا دام اي افيك سون بيبي. جابوها قاسوها الكذابين في ان بوس، والشوفير كومين فو، يكوندوي كومين فو. راهم داينا كوميم. قال لك خلاص ليق لها تروح لي زوندالوز، ومن تما يدبروا لسانهم. اسكو سي اكسبتابل؟ اسكو مسيو لو بريزيدون، مسيو تبون لو بريزيدون، اسكو فوز اكسبتي سا؟ ريغاردي كومون فو، كيفاش راك تتعامل مع شعبك. المغرب يلاقوهم بالورد، وحنا تلاقونا بلان كونسيونس. اسكو سا سي اكسبتابل؟ مسيو لو والي دوران، on vous tient responsable, nous, les passagers de Transavia, on vous tient responsable de la vie du bébé et de la dame. هذا اللي صرا لها، راكم responsable باسكو كاع صحاب les autorités اللي لقيناهم في الايروبور قال لك احنا خاطينا، جايه من عند الوالي فوالا، وجابوها قاسوها وما داوهاش ميم با في ان برونكار في الحمايه المدنيه. سي غراف. Salam alaikum. Monsieur le Wali, je m'adresse à vous. On est les passagers de Transavia, Paris-Oran. On a eu une dame معنا. Déjà une femme enceinte, مرأة بالكرش حامل، دارت un malaise في الطيارة. ومن وصلنا l'aéroport j'ai appelé كنت معاها، j'ai appelé le médecin باش تكون prise en charge. Le médecin قال لنا خاطيني، قلت لهم عيطوا للصامي يديها، قال لي انا خاطيني. Il faut l'autorisation تاع le directeur تاع le commissaire تاع l'aéroport. جا الكوميسير قلت له لا دام elle va pas bien, elle a des contractions, elle risque تنجم تضيع ولدها يضيع. قالوا لي اوكي درت الزقات، كل واحد يقول لي انا خاطيني انا خاطيني. الكوميسير يقول لي الميدسان اللي قال يعطيني لوتوريزاسيون خرجها، يقول الكوميسير يعطيني لوتوريزاسيون. لا فام اونتر طون ان فال با بيان، لا طونسيون طلعت لها، قلبها يخبط، التاكيكارد. رفدنا لها لا طونسيون نتاعنا ماشي تاع الميدسان، التاكيكارد. كل واحد يقول خاطيني انا خاطيني. او فينال قال لك خلاص غادي يليق لها تروح لوتيل لي زوندالوز، ومن تما يديسيد باش يخرجوها.
قالوا لي خلاص غادي نعيطوا للحمايه المدنيه، وغادي الحمايه المدنيه تديها في ان برونكار ميليق لها تخرج ميليق لها تروح لوبيتال وتما يديسيد. قلت لهم صرا لها كاش حاجه في الطريق، قال لك هذه الشيء خاطينا سي هذا الجاي من والي. الوغ جو مادريس ا فو مسيو لو والي، اسكو فو دوني دي كونسيغن للناس هذه سموها نو اسيستونس ا بيرسون اون دونجي. مسيو لو والي يكون هذه المراه يصرى لها حاجه تضيع ولدها ولا يصرى لها حاجه، هذه نتايا فيك انت باسكو تو الموند قالوا سي لو والي دوران. مسيو لو والي دوران اسكو فوز اكسبتي سكي سباس؟ جات او فينال قالوا لي خلاص غادي تروح للحمايه المدنيه يدوها. قد ما خرجوني من لايغوبور ركبت البوس، من ركبت في البوس جابوها، ومن ركبنا البوس جابوها او فينال، جابوها قاسوا لها الباجاج نتاعها وركبوها معنا في البوس. ركبوها هو الفخيناج تاع البوس عليها توخت الفخيناج تاع البوس. راهم دايرين مانيش عارفه واش راهم دايرين، حاسبين ان كورتيج تاع لي جون بيستيفيري. مسيو لو والي جو مادريس ا فو سي se passe quelque chose je vous porte responsable, on vous porte حنايا les passagers de Transavia, on vous porte responsable اللي غادي يصرى لهاد لا دام اي افيك سون بيبي. جابوها قاسوها الكذابين في ان بوس، والشوفير كومين فو يكوندوي كومين فو. راهم داينا كوميم قال لك خلاص لق لها تروح لي زوندالوز ومن تما يدبروا لسانهم. اسكو سي اكسبتابل؟ اسكو مسيو لو بريزيدون مسيو تبون لو بريزيدون اسكو فوز اكسبتي سا؟ ريغاردي كومون فو كيفاش راك تتعامل مع شعبك. المغرب يلاقوهم بالورد وحنا تلاقونا بلان كونسيونس. اسكو سا سي اكسبتابل؟ مسيو لو والي دوران on vous tient responsable, nous, les passagers de Transavia, on vous tient responsable de la vie du bébé et de la dame. هذه اللي صرا لها راكم responsable باسكو كاع صحاب لي زوتوريتي اللي لقيناهم في الايروبور قال لك احنا خاطينا جايه من عند الوالي فوالا، وجابوها قاسوها وما داوهاش ميم با في ان برونكار في الحمايه المدنيه. سي غراف سكي سباس. السلام عليكم. Monsieur le Wali, je m'adresse à vous. On est les passagers de Transavia, Paris-Oran. On a eu une dame معنا. Déjà une femme enceinte, مرأة بالكرش حامل. دارت un malaise في الطيارة. ومن وصلنا للايروبور j'ai appelé كنت معاها. j'ai appelé le médecin باش تكون prise en charge. le médecin قال لنا خاطيني. قلت لهم عيطوا للسامي يديها، قال لي انا خاطيني. il faut l'autorisation تاع لو ديريكتور تاع الكوميسير تاع الايروبور. جا الكوميسير